السلام عليكم ورحمة الله. فيديو اليوم هو فيديو خاص بتتمة الأعداد العشرية الضرب، الصفحة 111. إذن أقوم وأدعم تعلماتي. التمرين الأول: نريد تغطية مكتب مستطيل الشكل قياس طوله 1.30 متر وقياس عرضه 0.60 متر بقطعة زجاجية. أحسب ثمن هذه القطعة علما بأن ثمن المتر المربع من الزجاج هو 150 درهم. إذا عندنا هنايا بغينا نغطيو هذا المكتب اللي عبارة عن مستطيل طوله 1.30 متر وعرضه 0.60 متر. إذا نريد تغطيته بقطعة من الزجاج. ما ثمن هذه القطعة؟ إذا قبل ما نعرفوا نحسبوا ثمن القطعة الزجاجية يجب أن نحسب المساحة ديالها. إذا المساحة ديالها هي عبارة عن ماذا؟ عن مستطيل. إذا مساحة المستطيل نعلم أن اس ديال المستطيل هي الطول في العرض. طول في العرض، يعني عندنا حنايا هنا الطول 1.30 سنضربه في العرض اللي هو 0.60. إذا سنقوم بوضع وإنجاز العملية 1.30 في 0.60. إذا 0 في 0 0 0 في 3 0 0 في 1 0. نضع النقطة. 6 في 0 0 6 في 3 18. نكتب 8 ونحتفظ بواحد. 6 في 1 6 وواحد 7. إذا 0 في نضع هنا النقطة. 0 في 0 0 0 في 3 0 0 في 1 0. نقوم بعملية الجمع. 0 0 8 7 0. إذا 1 2 3 4 1 2 3 4. إذا اس باش غتخرج لينا هي 0.78 متر مربع. هنايا هاد الصفرين هادو يمكن الاستغناء عنهم، ما عندهم حتى شي دور، يعني يمكن لينا نحيدهم، يعني غتبقى لنا 0.78 متر مربع، حيت عندنا الطول بالمتر والعرض بالمتر. اذا المساحه غتكون بالمتر مربع 0.78 متر مربع. اذا حنا يلاه حسبنا هاد القطعه ديال الزجاج شحال فيها من متر مربع. دابا شنو خصنا نحسبوا؟ الثمن. شنو عطاونا هما كمعلومه؟ ثمن المتر المربع من الزجاج هو 150 درهم، يعني 1 متر مربع الثمن ديالو هو 150 درهم. يعني هاد القطعه اللي المساحه ديالها 0.78 متر مربع شحال الثمن ديالها بالدرهم؟ اذا شنو هي العمليه اللي غنديروا؟ اذا غنديروا 0.78 في 150 مقسوم على 1. اذا 0.78 في 150، حيت مقسومه على 1 راه هي 0.78 في 150. إذا نقوم بوضع وإنجاز العملية 150 في 0.78. إذا 8 في 0 0. 8 في 5 40. نكتب 0 ونحتفظ ب4. 8 في 1 8 زائد 4 12. نضع النقطة. 7 في 0 0. 7 في 5 35. نكتب 5 ونحتفظ ب3. 7 في 1 7 زائد 3 10. نكتب 0 ونحتفظ بواحد. عفوا نكتب 10. إذا هنا نضع النقطة. 0 في 0 0. 0 في 5 0. 0 في 1 0. نقوم بعملية الجمع. إذا 0 0 7 1 1. نحسب كم من رقم وراء الفاصلة. 1 2. إذا 0 1 2. إذا 117 درهم. إذا 0.78 في 150 غيعطينا 117 درهم. إذا دابا كتكون. إذا قلنا حسبنا ماذا؟ مساحة القطعة الزجاجية اللي هي اس تساوي ال في ال تساوي 1.30 في 0.6. 0.60 راهي 0.6، يمكن الاستغناء على الصفر. إذا اس تساوي لقيناها
هي 0.78 متر مربع. دابا شنو غنحسبو؟ ثمن القطعة الزجاجية. إذن غنديرو 0.78 في 150 يساوي 117 درهم. إذن هذا هو ثمن القطعة الزجاجية. نمر إلى التمرين الثاني. تبلغ سعة برميل للزيت 200.5 لتر. يزن البرميل وهو فارغ 25.5 كيلوغرام. فإذا كان لتر زيت الزيتون يزن 0.92 كيلوغرام، احسب قياس كتلة البرميل المملوء بالزيت بالكيلوغرام. إذن حنا شنو بغينا نديرو؟ إذن حنا عندنا برميل، هاد البرميل السعة ديالو شحال؟ 200.5 لتر. هاد البرميل هذا بغينا نملؤوه بالزيت، يعني غادي نبقاو نخويو فيه الزيت حتى نوصلوا ل 200.5 لتر. هنايا عندنا كتلة البرميل وهو فارغ، يعني البرميل خاوي 25.5 كيلوغرام. هنايا برميل فارغ. هنايا بغينا نحسبوا الكتله ديالو وهو فيه الزيت وهو مملوء بالزيت. اذا حنا غنبقاو نخويو فيه في الزيت، غنبقاو نخويو كل لتر ديال زيت الزيتون فيه 0.92 كيلوغرام. اذا غنبقاو نخويو في لترات الزيت حتى كنوصلوا ل 200.5. حنا ملي كنخويو 1 لتر يعني راه خوينا 0.92 كيلوغرام من الزيت. غنبقاو نخويو في 0.92 كيلوغرام حتى نوصلوا ل 200. اذا شحال غتعاود لينا هاد 0.92 كيلوغرام؟ غتعاود لينا 200.5 لتر. اذا غنديرو 200.5 في 0.92. اذا باش نعرفوا الكتله ديال الزيت، اذا غادي نديرو العمليه 200.5 نضربوها 0.92. 2 في 5 10، نكتب 0 ونحتفظ بواحد. 2 في 0 0 زائد 1 2 في 0 0. 2 في 2 4. نضع النقطة. 9 في 5 45، نكتب 5 ونحتفظ ب4. 9 في 0 0 زائد 4. 9 في 0 0. 9 في 2 18. نضع النقطة. إذا 0 في 5 0. 0 في 0 0. 0 في 0 0. 0 في 2 0. نقوم بعملية الجمع. إذا 0 6 4 8 1. إذا 1 2 3 1 2 3. إذا 184.460 كيلوغرام. إذا لقيت أنا هنا الكتلة ديال الزيت. دابا غنحسبوا قياس كتلة البرميل المملوء بالزيت. يعني هاد البرميل اللي مملوء بالزيت كاين الكتله ديالو وكاينه الكتله ديال الزيت. اذا باش نحسبوا القياس ديالو شنو غنديروا؟ غادي نديروا الكتله ديالو اللي هي 25. الكتله ديالو اللي هي 25.5 غنزيد عليها الكتله ديال الزيت اللي هي 184.46. هنايا 460 راه هي 46. هاد الصفر هذا ملي كتكون عندي الفاصله هاد الصفر هذا ما عنده حتى شي قيمه. اذا زائد 184.46. اذا نضع العمليه. اذا 25.5 هنايا 4 6 فاصله 4 8 1. نقوم بعمليه الجمع. اذا 6 زائد لا شيء 6. 5 زائد 4 9. نضع فاصله. 5 زائد 4 9. 2 زائد 8 10. نكتب 0 ونحتفظ بواحد. 1 زائد 1 2. إذا 209.96 كيلوغرام. إذا هذه هي
اللي هي كتلة البرميل وهو مملوء. يعني فيه الكتلة ديال البرميل وهو فارغ زائد الكتلة ديال الزيت وهو مملوء. إذا نكتب إذا العملية اللي قمنا بها في الأول 200.5 في 0.92 شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا 184.46 كيلوغرام. من بعد شنو غندير؟ غندير 184.46 غنزيد عليها 25.5 تساوي 209.96 كيلوغرام. On passe à l'exercice numéro 3. Je calcule le produit. يعني احسبوا الجداء. هنا عندي 4832 غنضربها في 97. إذا نقوم بالعملية. إذا 4832 غنضربها في 97. إذا 7 في 2 14 نكتب 4 نحتفظ بواحد. 7 في 3 21 زائد 1 22 نكتب 2 ونحتفظ ب2. 7 في 8 56 زائد 2 58 نكتب 8 ونحتفظ ب5. 7 في 4 28 زائد 5 33. إذا نضع النقطة. 9 في 2 18 نكتب 8 ونحتفظ بواحد. 9 في 3 27 زائد 1 28 نكتب 8 ونحتفظ ب2. 9 في 8 72 زائد 2 74 نكتب 4 ونحتفظ ب7. 9 في 4 36 زائد 7 43. إذا نقوم بعملية الجمع. 4 زائد لا شيء 4. 2 زائد 8 10 نكتب 0 ونحتفظ بواحد. 8 زائد 8 16 زائد 1 17 نكتب 7 ونحتفظ بواحد. 1 زائد 3 4 زائد 4 8. 3 زائد 3 6. 4 زائد لا شيء 4. إذا 468,704. إذا نكتب 468,704. جيد. Puis je calcule les produits. يعني هنايا هاد الجداء هذا ديال 48.32 في 9.7 ما غنحتاجش انني نوضع العمليه، غادي غير نستنتجو من هنا. اذا قلنا بان الجداء فاش كنبغيو نحسبوا ديال الجداء ديال الاعداد العشريه اش كنديروا؟ نقوم بالجداء كالمعتاد، يعني بحال ما عنديش الفاصله. اذا نحن فرضا حيدنا الفاصله بحال ما كايناش، غادي يعطينا هو هذا، غتولي عندنا هي 4832 في 97. اذا غتخرج لينا هذا العدد النيت 4 6 8 7 0 4. اذا هنايا كم من رقم من وراء الفاصله؟ 1 2 وهنا 1. اذا 1 2 3 غنجي نحسب هنا 1 2 3 واضع الفاصله. اذا هو 468.704. هنايا 4.832 في 0.97. حتى هنا كذلك غنخدم بحال ما عنديش الفاصله، غادي نحصل على هذا الجداء الاول. اذا غادي نكتب 4 6 8 704. اذا غنجي نحسب شحال من رقم وراء الفاصله. 1 2 3 4 5. اذا 1 2 3 4 5. اذا هنا غنوضع الفاصله هنا. اذا 4.68,704. B. Je calcule le produit suivant. إذن هنا ما نحتاجش كذلك نستعمل نوضع العملية ونجزها أو نستعمل الآلة الحاسبة، غير
غير غنستنتج. اذا هنا عندي 3.7 في 0.001. اذا اشنو غندير؟ غادي نكتب العدد بدون فاصله. اذا هنايا كمل الرقم من وراء الفاصله 1 2 3. اذا هنا غنزيح الفاصله، العكس ديال اللي ضربناه في 1000 ولا في 10. نزيح الفاصله الى اليمين بمرتبه او مرتبتين او 3 مراتب أو على حسب عدد الاصفار. هنا لا، هنا غادي نزيح الفاصله نحو اليسار. هنا عندي 1 2 3. اذا غنزيح الفاصله بثلاث ارقام. شحال هنايا؟ 1. خاصني نكمل، ها 2 ها 3 ونوضع الفاصله وندير هنايا 0. اذا 0.0037. نمر الى العمليه المواليه. هنا عندي كم من رقم من وراء الفاصله؟ 1 2 3 4. اذا غنكتبوا العدد بدون فاصله. اذا 1 1 7 1 0 3. اذا 1 2 3. هنا 1 2 3 4. اذا هنا غنزيد الصفر ونوضع الفاصله، حيت خاصني نزيح الفاصله باربعه ارقام. هنا عندي غير 3، غنكمل انا بالصفر باش يوليو عندي 4. هنا كذلك 17.2 في 0.1. اذا نكتب العدد بدون فاصله. 17 172. اش غندير هنايا؟ كمل رقم من وراء الفاصله 1. اذا غنزيح الفاصله برقم 1. اذا غنزيح الفاصله كانت هنايا تصبح هنا 0.7 في 0.01. كذلك نكتب العدد بدون فاصله. اذا هاي 0.7. اذا 1 2 رقمان وراء الفاصله، سازيح الفاصله برقمين. اذا ها رقم 1 ها هو، غنزيد رقم اخر ها هو، يعني 2 ها 1 ها 2 واضع الفاصله. اذا 0.007. نمر الى نشاط ينجز خلال الحصة الخامسة المخصصة لدعم الدرسين 23 و 24. 4. تمرين رقم 4. أعطي تأطيرا لكل جداء مستعملا عددين صحيحين. إذا نبدأ بالجداء الأول. عندنا هنا 0.32 في 0.5. إذا نقوم بوضع العملية وإنجازها. إذا 0.32 في 0.5. 5 في 2 10. نكتب 0 ونحتفظ بواحد. 5 في 3 15 زائد 1 16. نكتب 6 ونحتفظ بواحد. 5 في 0 0 وواحد واحد. نضع النقطة. 0 في 2 0. 0 في 3 0. 0 في 0 0. إذا 0 6 1 0. إذا 1 2 3 1 2 3. إذا 0.160. هنا الصفر ما عنده حتى شي أهمية. إذا نقدر نيجليجي نهملو. إذا غير 0.16. إذا بالنسبة للجداء الأول هو 0.16. إذا هاد 0.16 0.16 خاصني ندير التأطير ديالو يكون محصور ما بين عددين صحيحين. إذا 0.16 محصور ما بين 0 وما بين 1، فهو أكبر من 0 وأصغر من 1. إذا نكتب هنا 0 ونكتب هنا 1. نمر إلى العملية الموالية. 5.24 في 7.56. إذا نقوم بالعملية. 5.24 في 7.56. 6 في 4 24. نكتب 4 ونحتفظ ب2. 6 في 2 12 و2 14. نكتب 2 ونحتفظ بواحد. 6 في 5 30 و1 31. نضع النقطة. 5 في 4 20. نكتب 0 ونحتفظ ب2. 5 في 2 10 زائد 2 12. نكتب 2 ونحتفظ بواحد. 5 في 5 25 زائد 1 26. نضع النقطة هنا. 7 في 4 28. نكتب 8 ونحتفظ ب2. 7 في 2 14 زائد 2 16. نكتب 6 ونحتفظ بواحد. 7 في 5 35 زائد 1 36. نقوم الآن بعملية الجمع. هنايا 4 زائد 0 4. 1 زائد 2 3 زائد 8 11. نكتب 1 ونحتفظ بواحد. 1 زائد 3 4 زائد 6
10 زائد 6 16. نكتب 6 ونحتفظ بواحد. 1 2 3 3 زائد 6 9 3. إذا 1 2 3 4. 1 2 3 4. إذا 39.6144. 39.6144. هذا العدد هذا إلا بغينا العدد اللي صغر منه يكون صحيح، اشنا هو 9. هو هذا العدد هذا 39. وشنو هو العدد اللي مباشرة أكبر منه، يعني اللي كبر من هذا هو 40. إذا هذا العدد محصور ما بين 39 ومحصور ما بين 40. نمر إلى الجداء الموالي. 3.05 في 0.75. إذا 3.05 في 0.75. إذا 5 في 5 25. نكتب 5 ونحتفظ ب2. 5 في 0 0 زائد 2 2. 5 في 3 15. نضع النقطة. 7 في 5 35. نكتب 5 ونحتفظ ب3. 7 في 0 0 زائد 3 3. 7 في 3 21. إذا 0 في 5 نضع هنا النقطة. 0 في 5 0. 0 في 0 0. 0 في 3 0. نقوم بعملية الجمع. 5 7 8 2 2. إذا 1 2 3 4. 1 2 3 4. إذا 2.2275. هاد 2 فاصلة نكتبوها هنا. 2.2875 راه أصغر من 2 راه أكبر من 2 وأصغر من 3. إذا هاد العدد هذا تنحطو هنا، واللي كبر من 2 شنو هو 3. إذا محصور. إذا الجداء 3.05 في 0.75 محصور ما بين 2 و 3. On passe à l'exercice numéro 5. Les tomates sont vendues à 3,50 dirhams le kilogramme. Une cliente en prend 1,6 kg. Elle pose son sac sur la balance automatique. Quelles sont les étiquettes imprimées par la balance indique-t-elle? إذا هنايا الطماطم كتباع ب 3.50 درهم للكيلوغرام. واحد الكليونت يعني واحد الزبونه خدات 1.6 كيلوغرام من الطماطم. يعني شحال فاش عبرات، يعني شحال الثمن ديال هاد 1.6 كيلوغرام. اذا شحال الثمن ديال 1 كيلوغرام من الطماطم؟ الثمن ديالو هو 3.50 درهم. الا بغينا 1.6 كيلوغرام شحال جاب لينا الثمن ديالو بالدرهم؟ اذا شنو العمليه غنديرو؟ غنديرو 1.6 غنضربوه في 3.50. اذا نضع العمليه. اذا هنا يمكن لينا نيجليجيو نهملو هاد الصفر بحال ما كاينش. اذا 1.6 غنضربو في 3.5. اذا 5 في 6 30. نكتب صفر ونحتفظ ب3. 5 في 1 5 و3 8. نضع النقطة. 3 في 6 18. نكتب 8 ونحتفظ بواحد. 3 في 1 3 و1 4. إذا نقوم بعملية الجمع. 0 16 هنا 5. إذا 1 2 1 2. إذا هو 5.60 أو 5.6. إذا 5.6 درهم. هذا هو ثمن ماذا؟ ثمن ديال 1.6 كيلوغرام من الطماطم. إذا شنو هي العملية اللي درناها؟ إذا العملية اللي درنا 3.50 في 1.6 كيساوي 5.6 درهم. إذا هذا هو الثمن اللي غيبان هنايا في الميزان.